السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ملايين السنين كانت هناك عمالقة تسيطر على هذا الكوكب، والبشر اليوم ربما يسيطرون على الحيوانات حتى مع وجود حيوانات مفترسة وقوية. ولكن كثيرا من هذه الحيوانات كانت لها أصول قبل التاريخ، أكثر شراسة وخطرا منها قبل أن تنقرض. ونتساءل هل يحتمل أن تعود هذه المخلوقات مرة أخرى إلى الوجود؟ وماذا لو عادت؟ سنستعرض معكم أضخم 10 من الطيور المنقرضة والأكثر رعبا وفكا، والتي كانت موجودة على سطح الأرض في العصور ما قبل التاريخ. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. بيلاغورنس ساندرسي. كان بيلاغورنس ساندرسي من أكبر الطيور المعروفة التي عاشت على الأرض خلال عصر الأوليغوسين. يبلغ طول جناحي العينة الوحيدة من بيلاغورنس ساندرسي ما بين 6 و7 أمتار ونصف، أي أكثر من ضعف حجم أكبر طائر يعيش الآن على الأرض. وقد تم اكتشاف أول أحفورة لهذا الطائر في عام 1983 بالقرب من تشارلستون ساوث كارولينا. وكانت هذه الطيور البحرية المنقرضة على قمة المفترسات، وتتغذى عن طريق الطيران فوق المحيطات كطائرة شراعية والانقضاض على فريستها. وقد ساعدتها أجنحتها الطويلة والنحيلة على البقاء عاليا في الهواء على الرغم من حجمها الهائل. كما كانت تمتلك أسنانا مثل المسامير والتي تسمى أسنانا زائفة، وكانت مخروطية الشكل واستخدمتها في اختراق أجسام فرائسها من الأسماك والحبار. كان لدى بيلاغورنس ساندرسي أرجلا قصيرة متعرجة، وتشير التقديرات إلى أنها كانت قادرة على الطيران بسرعة تصل إلى 60 كيلومترا في الساعة. رقم 9. النسر هاست. منذ ما يقرب من 500 عام كان هناك نسر ضخم يعيش في نيوزيلندا، هو النسر هاست، وكان يفترس الثدييات التي تفوق حجمه بأضعاف المرات. ولقد وصل بحث حديث إلى أن هذا الطائر الأسطوري أكل لحوم البشر، ويظهر ذلك في أساطير الشعب الماوري وهم سكان نيوزيلندا الأصليون. ويبلغ طول جناحي النسر هاست إلى 3 أمتار في الغالب، ووزنه 18 كيلوغراما، ومخالبه كبيرة كمخالب النمر. وكان يتغذى هاست على طيور أضعاف وزنه مثل المو الذي يصل إلى 15 ضعف وزنه. ومع وصول شعوب الماوري إلى نيوزيلندا اصطادوا أعدادا كبيرة من الموى، وهذا هو سبب انقراض الموى وهاست معا في القرن ال15. فكانت الموى هي الحيوانات التي كانت نسور هاست تعتمد عليها كغذاء أساسي. وكان يهاجم النسر هاست بسرعة تصل إلى 80 كيلومترا في الساعة، وكان ينقض بقوة وسرعة على الفريسة مستخدما مخالب قدميه لضرب رأسها أو الإمساك برقبتها. وكان يستخدم منقاره الكبير في تمزيق الأعضاء الداخلية للفريسة، مما يتسبب في موت الفريسة أولا بسبب فقدان الدم. رقم 8. أرجنتافيس. أرجنتافيس هو نوع منقرض في أواخر عصر الميوسين في وسط وشمال غرب الأرجنتين. كان واحدا من أضخم الطيور الطائرة على الإطلاق، ويطلق عليه التيراتورن العملاق والطائر الفضي الرائع. يبدو أن هذا النوع كان يمتلك أرجلا قوية وأقداما كبيرة تمكنه من المشي بسهولة. تشير التقديرات الحديثة إلى أن نطاق الجناحين أكثر احتمالا في نطاق 5 إلى 6 أمتار ونصف. كان أرجنتافيس أكبر طائر مجنح معروف، ولكن من المعروف الآن أنه قد تم تجاوزه من قبل نوع آخر منقرض وهو بيلاغورنس ساندرسي. كان لدى أرجنتافيس ارتفاع تقديري عند الوقوف على الأرض يعادل تقريبا ارتفاع الشخص، من 1.5 إلى ما يقارب 2 مترا. علاوة على ذلك كان طوله الإجمالي من طرف المنقار إلى طرف الذيل حوالي 3 أمتار ونصف، ويصل وزنه على الأرجح إلى 70 كيلوغراما. واحتفظ أرجنتافيس بلقب أثقل طائر معروف على مستوى واسع. كان من عادة هذا الطائر أنه يعيش ويصطاد على مناطق تصل مساحتها إلى 500 كيلومتر مربع. ويعتقد العلماء أنه طارد آكلات اللحوم الأخرى وقتلها. وكان يتميز بمنقار نحيل كبير ذو طرف معقوف مع فم واسع، وعند انقضاضه على الفريسة فإنه يهبط من أعلى إلى أسفل، ويمسك بفريسته ويقتلها ويبتلعها من دون الهبوط على الأرض. رقم 7. تيراتورنيس ميريامي. واسمه العام يعني الطائر الوحش. كان تيراتورنيس طائر ضخم من الطيور الجارحة التي عاشت في أمريكا الشمالية.
وقد تم العثور على أكثر من 100 أحفورة لهذا الطائر في ولاية كاليفورنيا وأوريغون وأريزونا وفلوريدا وجنوب ولاية نيفادا. كان يبلغ ارتفاعه حوالي 75 سنتيمترا، ويصل طول جناحيه معا من 3.5 إلى ما يقارب 4 أمتار، ويزن حوالي 15 كيلوغراما. انقرضت طيور تيراتورنيس ميريامي في نهاية العصر الجليدي. كان تيراتورنيس يتغذى على الحيوانات التي تصل إلى حجم الأرنب الصغير، ويبتلعها كاملة، في حين أنه كان يأكل الجياف بطريقة مماثلة لطريقة النسور. رقم 6. الفورسراكوس. الفورسراكوس هو نوع منقرض عملاق مفترس من طيور الرعب لا يطير. كان يعيش خلال عصر الميوسين في باتاغونيا في الأرجنتين. ينتمي إلى رتبة السيريميات، وأقرب الأقرباء الأحياء للفورسراكوس هو نوع أصغر منه بكثير وهو السيريماس. ويعتقد أن الفورسراكوس عاش في الغابات منخفضة الكثافة والأراضي العشبية، وقد بلغ طوله نحو 2.5 متر، ووصل وزنه إلى حوالي 130 كيلوغراما. وكانت لدى فورسراكوس جماجم هائلة الحجم تصل إلى 60 سنتيمترا، ومسلحة بمناقير قوية ذات حواف منحنية. كما أن بنية المنقار والمخالب لهذه الطيور تشير إلى أنها كانت من آكلات اللحوم. وكان منقار هذا الطائر هو الأداة الرئيسية لقتل الفريسة، وبعد أن تقتل الفريسة كانت تمزقها وتأكل قطع اللحم بشراهة. رقم 5. طائر كيلينكين. كان كيلينكين نوعا من الطيور العملاقة التي لا تطير، وتنتمي إلى عائلة من طيور الرعب أو الفورسراسيدس، التي عاشت قبل حوالي 15 مليون سنة في الأرجنتين، وهي من أطول الطيور المفترسة المعروفة، وكان لها أكبر رأس معروف بين الطيور. فقد بلغ حجم الجمجمة حوالي 72 سنتيمترا، وكان طول منقاره يبلغ 46 سنتيمترا. كان كيلينكين يطارد فريسته ويقتلها بعدة ضربات محطمة بواسطة منقاره الضخم، وهناك احتمال في أنه كان يمسك بفريسته ثم يحركها بقوة كبيرة من أجل كسر عظامها، ومن ثم إذا كانت أكبر من حجمه يقطعها لأجزاء ثم يبتلعها، أما إذا كانت أقل من حجمه فيبتلعها مرة واحدة. رقم 4. هاتزيغوبتريكس. هاتزيغوبتريكس من حيوانات ما قبل التاريخ، وهو أقل شهرة من الكويتساكوتلز الأكثر قليلا منه في الحجم. فالهاتزيغوبتريكس هو جنس من الأزدريكتيات، الذي يعرفه العلماء من بقايا غير مكتملة عثر عليها في ترانسلفانيا، وتشير شظايا الجمجمة وعظام العضد الأيسر والبقايا المتحجرة الأخرى إلى أن هذه الحيوانات كانت من بين أكبر البتروسورات المجنحة في تاريخ الأرض. اعتبر بعض العلماء هياكل الهاتزيغوبتريكس العظمية مطابقة لبقايا الكويتساكوتلز. فالهاتزيغوبتريكس تمتلك أجنحة ضخمة تصل من 10 إلى 11 مترا على أكثر تقدير. رقم 3. تيتانيس. تيتانيس هو جنس منقرض من طيور الرعب العملاقة التي لا تطير، ويطلق عليها طيور الرعب، والتي سكنت أمريكا الشمالية خلال العصور البليوسينية المبكرة إلى أوائل عصر البليستوسين. الاسم العام تيتانيس يشير إلى جبابرة الآلهة اليونانية القديمة. يعتقد أن تيتانيس كانت آكلة للحوم، وعلى الأرجح تفترس العديد من الثدييات الصغيرة، وافترس الطيور والثدييات والزواحف. كان تيتانيس بطول 2.5 متر، ووزنه قد يصل إلى 150 كيلوغراما. كانت لها أرجل طويلة ورشيقة، وأقداما ذات 3 أصابع ومخالب طويلة. يمكن بلا شك الركض بسرعة عالية عند الصيد، على الرغم من عدم العثور على جمجمتها، إلا أنها كانت على الأرجح كبيرة وبمنقار ضخم يشبه الفأس. كانت الأجنحة صغيرة ولا يمكن استخدامها للطيران، واعتقد بعض العلماء أن الأجنحة ربما كان يستخدمها كنوعا من الأيدي المتنقلة، مثل أيدي الديناصورات غير الطيرية. رقم 2. تيروسور الكويتساكوتلز. لقد وصلنا إلى الكبير على الإطلاق. فالكويتساكوتلز هي تيروسورات ضخمة عاشت في العصر الطباشيري، وبعرض جناحيها الذي كان يتراوح من 10 إلى 12 مترا، فهي من أكبر الحيوانات التي حلقت في سماء الأرض على الإطلاق وفي كل العصور. تنتمي هذه الزواحف الطائرة إلى فصيلة الأزدريكتيات، وقد عاشت خلال العصر الطباشيري المتأخر وانقرضت في نهايته. تظهر مواد جماجم الكويتساكوتلز أنها كانت تملك مناقيرا حادة وثاقبة جدا. كانت تمتلك الكويتساكوتلز أيضا أعرافا على جماجمها، واكتشفت أولى أحافير الكويتساكوتلز في تكساس عام 1971.
وتشير بعض التحاليل أن هذا الزاحف المجنح كان يقفز في الهواء باستخدام الأرجل الأمامية. فنحن لسنا على يقين إذا طار الكويتساكوتلز في جميع الحالات، لأن الكويتساكوتلز كان من الزواحف المجنحة، ولا يعني بالضرورة أنه قادر على الطيران، فقد يكون مثل طيور البطريق والنعام وغيرها من الطيور الأرضية المتأصلة. وعلى الرغم من أنه كانت له جناحان فإنه كان بإمكانه المشي على كامل أطرافه الأربعة. كما يمكن أن يكون قد استخدم التربص وتعقب فرائسه ثم الانقضاض عليها. وبعض علماء الحفريات يصرون على أن الكويتساكوتلز تم تكييفها فعلا للحياة على الأرض. ومع ذلك فإنه من غير الواضح لماذا الكويتساكوتلز قد احتفظت بهذه الأجنحة الضخمة إذا كانت تقضي كل وقتها على الأرض دون طيران. رقم 1. أرامبورغيانيا، وهو الزاحف الصخري من أواخر العصر الطباشيري المتأخر. كانت أرامبورغيانيا من بين أكبر الأزدركتيات، وواحدة من أكبر الحيوانات الطائرة المعروفة على الإطلاق. ففي الأربعينيات من القرن الماضي تم اكتشاف عظم أحفوري غريب عن طريق الصدفة في منجم فوسفات بالقرب من سكة حديد في الأردن. كان طول العظم حوالي 62 سنتيمترا. أشارت الأبحاث الحديثة إلى أن العظم الوحيد المعروف لأرامبورغيانيا هو جزء من فقرة العنق، وتظهر أن أرامبورغيانيا كانت واحدة من أكبر التيروسورات، وقدر طول جناحيها بما يصل إلى 13 مترا. تشتهر أرامبورغيانيا بأنها كان لديها أسلوب حياة يركز على صيد الفريسة على الأرض، بما في ذلك البرمائيات والسحالي والديناصورات الصغيرة. وتم اكتشاف آثار أرامبورغيانيا أيضا في مقاطعة مكنيري بولاية تينيسي بأمريكا الشمالية. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.